باردة مو؟ هسه انا عنك. اطلع برا. شوف ابني حيل اذاني، خبلني، كرهني حتى بحياتي، لا شغل ولا عمل، وقاعد وبس يكسر لي بالغراض، بدل ما يروح يشتغل لي ما يقول ابويا معوق وقاعد لي بالبيت. هسه انا حلمه، شوف شو اسوي بيه. حسوني ابني. ها يابا. جيب لي مي يلا بسرعه. هاي جيت، حاضر. ما ادري ايش بيهم يضوجوه برا ومديون، وهسه بس لا يذبها براسي. يا رب سترك. انا ايش كسرته؟ يابا والله ما ادري يابا والله. ولا كلب برا، انا قاعدك لا تكسر خراب. يابا والله ما ادري. ولا كنت فوق ما عله علي وباقي بالبيت تاكل وتشرب براسي، النوم تكسر الخراب مو؟ يابا والله بعد ما مش عندي. اطلع برا، لا تعيد يا. والله باردة، ايش طلعني برا؟ باردة مو؟ هسه انا عنك. اطلع برا، شوف يا ويلك فيك، يلا امشي. هسه منو ملفيني؟ باردة. يبا والله صديق ابويا.